السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا لي زيتاب ديال لا كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي انونيم وشفنا لو كا ديال لا ليبراسيون توتال لا ليبراسيون بارسيال، دابا غنشوفو لو كا نشوفو لي كا بارتيكولي و لي كا بارتيكولي اللي كاين عندنا 3 كا. كاين لو كا ديال لو روتار لاكسيونير روتارداتير، كاين لو كا ديال فيرسمون انتيسيبي، وكاين لو كا ديال لاكسيونير ديفايون. دونك غنبداو بلاكسيونير روتارداتير. نعطيو اكزومبل وبيه غادي نفهمو لو كا ديال لاكسيونير روتارداتير. دابا نكملو على لو ميم اكزرسيس ديالنا اللي كنا هضرنا عليه قبل، الاكزرسيس اللي قبل الاولاني. دابا غنديرو لا سويت ديالو. سوبوزون انه عندنا مثلا le premier مثلا جويي ان لا سوسي فين وصلنا لو كارت لو تروازيام كار. قلنا بلي الدوزيام كارت ليبيرا عادي. دابا التروازيام كار لا سوسيتي ابل ياك le troisième quart pour le 20 le 27 dans la date de la libération. À cette date, tous les actionnaires ont répondu à l'appel. Les actionnaires كاملين جاوبوا وخلصوا صوف واحد السيد، صوف لاكسيونير مثلا مجدي، لاكسيونير مجدي صافي. possesseur de 1000 actions، نديروش 1000 نديرو 500 actions، 500 actions au numéraire. داكوغ. دونك عندو 500 اكسيون اون نيميرير ما ليبيراش صافي. وهاد لاكسيونير نديرو كينا ليبيري son apport car le 20 سبتمبر 1. دونك قلنا لو ميم اكزرسيس اللي كان عندنا قبل. قلنا كان عندنا واحد الكابيتال، ديالاش مليون ديال الدرهم. كانوا عندنا فيه دي زابور اون ناتور تليبيغا وسالينا معاهم. ديال واحد 600 ألف درهم ياك، متفقين ولا ما متفقينش؟ 600 ألف درهم فيها فون كوميرسيال وفيها ماتيريال، فيها باتيمون، فيها ماتيريال اوتياج. سالينا مع 600 ألف درهم ليبيغات في لا كونستيتيوسيون. و لي زابور اون نيميرير شحال فيهم؟ عندنا سيدي عندنا 100 ألف درهم. هاد 100 ألف درهم راه تليبيغات منها في لا كونستيتيوسيون. لا عندنا 400 ألف درهم. هاد 400 ألف درهم هي 4000 أكسيون فوا 100 درهم. 100 درهم هي لا فالور نومينال. تليبيغات منها من هاد 100 درهم تليبيغات واحد 25 درهم في لا كونستيتيوسيون، 25 درهم في الدوزيام كار اللي طلبنا في ليكزيرسيس اللي قبل من هذا. دونك راه تليبيغات 100 ألف درهم في الأول، و تليبيغات 100 ألف درهم في الدوزيام كار. ودابا حنا وصلنا للتخوازيام كار خصنا 100 ألف درهم، وتبقى عندنا واحد 100 ألف درهم في الكاتخيام كار. دابا حنا هذا سالينا معاه في الاول 100 ألف درهم في لا كونستيتيوسيون و 100 ألف درهم في لابيل اللي درنا في ليكزيرسيس اللي قبل من هذا سالينا معاه. تخلات 100 ألف درهم لابونك. دونك دابا حنا في التخوازيام كار. دونك لا سوسيتي غطلب تخوازيام كار، غطلب 100 ألف درهم. داكوغ. دونك هنا في هاد التخوازيام كار نورمالمون لي زاكسيونير خصهم يخلصوا كاملين هاد 100 ألف درهم. مازال ما وصلناش للكاتريام كار. دابا حنا في التخوازيام كار.
درنا لابيل في لو 1er juillet N. La société appelle le troisième quart pour le 27 N. Le 27 N, à cette date, tous les actionnaires ont répondu à l'appel, sauf l'actionnaire MJD. Il a un MJD, possesseur, Timlek, 500 actions en numéraire, qui n'a libéré son apport jusqu'à le 29 تاع طلع. Supposons بلي عندنا واحد l'auto d'intérêt de retard نديرو له حنا 8% صافي. دونك حنا لو 1er 7 ان غنطلبو نديرو ليكريتور باش كنطلبو لابيل troisième quart. دونك ليكريتور باش غنطلب troisième quart هي هادي. نورمالمون غنديبيتي كيفما طلب في الدوزيام كار actionnaire capital souscrit appelé non versé. Ok, on crédité actionnaire capital souscrit non appelé. فهمنا؟ دونك هنا عندي لابيل ديال اش؟ لابيل ديال troisième quart اللي هو 4000 اكسيون في 100 في 4000 اكسيون اون نيميرير، والربع ديال لا فالور نومينال. وصلنا دابا للتروازيام كارت، 25 درهم في 4000 هي 100000 درهم. 100000 درهم حيدناها في لا كونستيتيوسيون، 100000 درهم في الربع الثاني. وصلنا دابا للربع الثالث، طلبنا 100000 درهم واخا 34 62 11 لي كونط مهمين بالنسبه لي انا. دونك طلبنا في لو بروميي 7 ان. اوكي، وصلنا لو 27 ان باش خص كلشي ليبيري، فاذا به ما ليبيراش كلشي، كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. بقى واحد السيد عنده 500 اكسيون ما ليبيراش. دونك اش غندير؟ ما تدخلش 100000 درهم كامل هذا الكونط، ما غاديش نو سرا با سولدي، ما غاديش تصولد هذا الكونط، ما غاديش تصولد هاد 100000 درهم. دونك غنحيد ديك 500 اكسيون اللي ما تليبيرات. شحال عندي في التوتال دي زاكسيون اون نيميرير؟ عندي 4000 صافي. السيد اللي ما ليبيراش عنده 500، دونك غنقص ديك 500 ديالو ونضرب في 100 لا فالور نومينال، ونضرب في 1 على 4. شوف هاد 500 اللي ضربناها في 100 شحال غتعطينا؟ نورمالمون 50000 نورمالمون. شحال غتجي هو في كل 4؟ عندك 50000 قسمناها على 4. ما عنديش كالكولاتريس، نخدمو شويه الدماغ. دونك عندك بعدا 1، دونك هنا 1 0، دونك 2، 4 في 2 هي 8. شحال غيبقى لنا؟ 20000 ياك. دونك 12500. هادي 12500 مع 12500 هي شحال؟ هي 25. هذيك 12500. دونك 12500 اللي غتحيد لنا من 100000. دونك شحال غنقيدو هنا؟ 90000 88000 87500. شتي ديك 12500 ديال داك السيد مول 500 اكسيون ما خلصش، دونك حيدنا. دونك كتعطينا 167 درهم. دونك عندي انتيغي اي برودوي اسيميلي يتزادوا عليه حيت تعطل علينا 2 موا، غادي نزيدو عليه 167 درهم بلوس لو troisième quart ديالو اللي خصو يليبيغي. نورمالمون كان خصو يليبيغيه في لو 27. بويسك ما دخلناش 12500، حنا طلبنا 100000 لي زاكسيونير خلصوا كاملين الا هو، بقى 12500 درهم ديالو.
ما خلصش، راه داكشي علاش نقصناه هنا بالموان، نقصنا 500 اكسيون ديالو لانه هو ما خلصش. دونك 12500 درهم ديالو امتى غيخلصها؟ حتى لو 29 ان عاد خلص هو 12500. دونك اوتوماتيكمون il doit accepter à payer des intérêts de retard. Donc pour l'entreprise, ces intérêts sont considérés comme étant des produits financiers. D'accord? Donc il y a 167 درهم. 12500 بلس 167 درهم غتعطيك 12667. دونك كونط بونك ديالنا تخليه داك المونطون كامل 34 62 73 81 انتيغي برودوي اسيميلي. دابا داك الكونط اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي راه في الاول حليناه باللي نورمالمون فاش وصلنا لابيل ديال التخوازيام كار. علاش حلينا هاد الكونط هذا؟ كوم كوا لي زاكسيونير خصهم يليبيريو التخوازيام كار. دونك هذا سي اون كونط دو كريونس، كونستاتينا لا كريونس كوم كوا راه تنسالوكم هاد 100000 خصكم تخلصوها لنا في هاد لا دات هادي. دونك هنا كونستاتينا لا كريونس 100000. فاش جينا لا دات دو ليبيراسيون هاد لا كريونس ما تصولداتش كامله حيت واحد ما خلصناش. دونك بقات 12500. دونك هاد الكونط ما تصولداش. ها هو التكريديتاري ب 87500 بقات لنا واحد 12500. امتى غيتصولدا؟ حتى يخلص هاد السي مجدي تيخلص لنا 12500 ديالو عاد نقدروا نقولوا هاد الكونط راه تصولدا. 100000 كانت ديبي ودابا 87500 مع 12500 87500 مع 12500 عاد تعطيك 100000. عاد نقدروا نقولوا لو كونطرا سولدي. داكوغ. وبهذا سنوصلوا للختام ديال لا تخوازيام فيديو لا كاتريام فيديو ديالنا اللي خدمنا فيها لو كا ديال لاكسيونير روتارداتير. دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لو كا ديال الفيرسمون اونتيسيبي. وبهذا تنساليو لا فيديو ديالنا وحبذا لو انكم تبارطاجيو لا فيديو مع لي كوليك ديالكم وتابوناو في لاشين وفعلوا الجرس وديروا جيم وبارطاجي باش الفائده تكون عامه وكل شيء يستفد وان شاء الله كل شيء يفاليدي ان شاء الله لو سيمستر. تبارك الله عليكم. دونك كتعطينا 167 درهم. دونك عندي انتيغي اي برودوي اسيميلي يتزادوا عليه حيت تعطل علينا 2 موا. غادي نزيدو عليه 167 درهم بلوس لو تخوازيام كار ديالو اللي خصو يليبيري اللي نورمالمون كان خصو يليبيريه في لو 27. وبويسك ما دخلناش 12500 حنا طلبنا 100000 لي زاكسيونير خلصوا كاملين الا هو بقى 12500 درهم ديالو ما خلصش. راه داكشي علاش نقصناه هنا بالموان، نقصنا 500 اكسيون ديالو لانه هو ما خلصش. دونك 12500 درهم ديالو امتى غيخلصها؟ حتى لو 29 ان عاد خلص هو 12500. دونك automatiquement il doit accepter à payer des intérêts de retard. Donc pour l'entreprise, ces intérêts sont considérés comme étant des produits financiers. D'accord? Donc il y a 167 درهم. 12500 بلس 167 درهم غتعطيك 12667. دونك كونط بونك ديالنا تخليه داك المونطون كامل 34 62 73 81 انتيغي برودوي اسيميلي. دابا داك الكونط اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي راه في الاول حليناه باللي نورمالمون فاش وصلنا لابيل ديال التخوازيام كار. علاش حلينا هاد الكونط هذا؟ كوم كوا لي زاكسيونير خصهم يليبيريو التخوازيام كار. دونك هذا سي اون كونط دو كريونس، كونستاتينا لا كريونس كوم كوا راه تنسالوكم هاد 100000 خصكم تخلصوها لنا في هاد لا دات هادي. دونك هنا كونستاتينا لا كريونس 100000. فاش جينا لا دات دو ليبيراسيون هاد لا كريونس ما تصولداتش كامله حيت واحد ما خلصناش. دونك بقات 12500. دونك هاد الكونط ما تصولداش. ها هو التكريديتاري ب 87500 بقات لنا واحد 12500. امتى غيتصولدا؟ حتى يخلص هاد السي مجدي تيخلص لنا 12500 ديالو عاد نقدروا نقولوا هاد الكونط راه تصولدا. 100000 كانت ديبي ودابا 87500 مع 12500 87500 مع 12500 عاد تعطيك 100000. عاد نقدروا نقولوا لو كونطرا سولدي. داكوغ. وبهذا سنوصلوا للختام ديال لا تخوازيام فيديو لا كاتريام فيديو ديالنا اللي
خدمنا فيها لو كا ديال لاكسيونير روتارداتير. دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لو كا ديال الفيرسمون اونتيسيبي. وبهذا تنساليو لا فيديو ديالنا، وحبذا لو انكم تبارطاجيو لا فيديو مع لي كوليك ديالكم، وتابوناو في لاشين وفعلوا الجرس وديروا جيم وبارطاجي باش الفائده تكون عامه وكل شيء يستفد، وان شاء الله كل شيء يفاليدي ان شاء الله لو سيمستر. تبارك الله عليكم. 12500 ديالو. دونك المهم او توتال عندي 87500. هاد لو كونط ما تصولداش كامل. علاش؟ لان واحد السيد عنده 500 اكسيون ما لي بيغاش، غادي نقصنا 500 اكسيون ديالو. دونك لو كونط بونكير ما دخلتليش التروازيام ابيل كامله. دونك غيبقى خصنا 500 ديال داك السيد اللي ما لي بيغاش. اوكي، امتى غادي يليبيغي هذاك مول 500؟ حتى لو 20 نكملوا الجورنال ديالنا حتى لو 20 لو 29 عاد ليبيغا. عاد غنكملوا الفلوس اللي خصها تدخلنا لابونك اللي باقي ما دخلاتش، اللي هي 500. لا تسنى ما نشوفوش 500 دابا، مازال خصنا لي زانتيغي. دونك غنسولديو هذاك اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. شحال؟ 500 اكسيون في 100 واحد على 4 هي 12500 اللي باقا ما تليبيغاتش، اللي بقات ناقصانا. اوكي، غادي نزيدو لي زانتيغي حيت تعطل علينا. دونك اوتوماتيكمون لونتربريز دوا ريسيفوار دي زانتيغي دو روتار. دونك انتيغي compte de produits financiers, intérêts et produits H assimilés. Intérêts et produits assimilés. Intérêts et produits assimilés. نديروها comme libellé. بعدا نسينا libération. Libellé, libération. Le troisième quart. Sauf 500 action. Libellé ديال هاد اللي كريتور اللي قبل من هادي. Libération ديال التروازيام كار صوف 500 اكسيون. مزيان. دونك دابا هاد السيد من بعد راه ولا ليبيغ هاديك 12500 هي دخلات عندنا. دونك بلوس لي زانتيغي. لي زانتيغي نحسبوها على 12500. شحال تعطل 2 موا. شحال لوطو د لانتيغي دو غوطار؟ عندي 12500 فوا 2 موا هي 2 باغ 12 فوا 8%.